السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علابالكم انتشرت واحد الظاهرة، هي من بكري كاينة، لكن أنايا حبيت نتكلم عليها دوكا. على كل حال ما والتش الفرصة. البارح كنت قاعد في الحانوت عند صاحبي، دخلت واحد الطفلة، نقول لك في عمرها بالك واحد 8 سنين، لابسة واحد ال robe mini، خاتيها واحد talon، يعني شغل ربي يغفر لي ويغفر لكم ان شاء الله، شغل عاهرة صغيرة يا اخو. من وقتاش حنايا بنات الاسلام، بنات المسلمين يلبسوا هذيك الطريقة ولا؟ 8 سنين ما طلقوهاش. يا خو كان راح يجيبها مليح، كان راح يهضر مليح. 8 سنين ما طلقوهاش. كان راح يهضر مليح على الوالدين، تربيه الاباء، باللي تبدا من الصغر. خاوتي مانيش نهضر على ال sujet، خاوتنا مانيش نهضر. هل يجوز له هذا واش تهضر؟ لا لا. كيفاش غزر وفخديها طفله؟ خاوتنا كان راح يهضر مليح على الاباء، الوالدين، اللبسه، طاطاطيت. هذا ضرب والله عليه ما أنا c'est mot contre. c'est un vicieux، هذا ضرب عليه c'est mot vicieux. اقسم بالله ما انا contre وكي داير اللحيه، والله غير اقسم بالله ما يهدرها واحد les hommes، واحد راجل والله ما يهدرها، اقسم بالله. واحد يا اخو يشوفها بنته 8 سنين، يا ناس يشوفها بنته قعرها.